السلام عليكم، أهلا بيكم. معاكم كريم. في البداية بتمنى لكم يوم سعيد. فرقة من نخبة القوات الخاصة بتروح تداهم موقع شحن علشان يلاقوا قنبلة إشعاعية حطها الإرهابي أمين منصور بقيادة العميلة صباح من الأمن القومي، لكنهم مش بيلاقوا حاجة. وبتحاول صباح تستجوب واحد من المتهمين باللغة العربية لكنها مش بتوصل لحاجة. وفي الأثناء بيشوف القائد نجدة ده وبيوريه لواحظ مرات الإرهابي وبيحاول يقنعها تتعاون معاهم قبل ما أمين يفرقع القنبلة وإلا هيحطها في فندق في محيط القنبلة وهي حامل كده في ابن أمين علشان يموت الاتنين مع الناس اللي هتموت. وبياخدها على المطار اللي هيجيبوا فيه الإرهابي لأن مفيش وقت لأنه هيفرقع القنبلة الليل. وبتكون في استقباله الصباح، بس قدرت القوات الخاصة تبعت فرقة تجيب الإرهابي بقيادة عنتر، بس الفرقة بتتعرض لهجوم من قوات مرتزقة محترفة جدا وبيقتلوا الفرقة كلها ومنها صديقة نجدة. بس بيقدر عنتر يحمي الإرهابي منهم ويجيبه للمطار، لكن نجدة زعلان على زميلته وبيوبخه ويعفيه من الخدمة لحين التحقيق معاه، لكنه بيقوله ان حد اوشي بيه وبالفريق. بس فجأة لواحظ بتمسك امين وتطلع كل عفارتها عليه وبيخرج عنتر بره وبيشوف في الاخبار ان الرئيس هيجتمع مع رئيس الاركان وكل كبارات الدولة والحكومة، وبيتصل بمراته ويعيطوا سوا على اصحابه اللي راحوا في المهمة. لكن اثناء المكالمة بيشوف ناس بتتكلم ان هم عايزين منصور حي وبيقفل المكالمة ويروح وراهم يلاقيهم قتلوا ناس في المطار وبيهاجمهم ويضرب واحد على قفاه ويفرفرهم كلهم. لكن بيجي ناس تانية وبياخد الجلابية في بقه ويجري ويوصل لفرقته، لكنهم بيقعوا قدامه زي الفراخ وبيجري علشان يلحق منصور قبل ما يوصلوا له لان هو محتاج يعرف فين مكان القنبلة. ويتجهوا كلهم مع القوات الخاصة للعربية وبيحاولوا يركبوا العربية لكنهم محاصرين وبتتنتش صباح، لكنه بياخد منصور ولواحظ العربية التانية ويتحركوا بيها لانها عربية مصفحة. بس حتى منصور مش عارف مين الناس دي وعايزين منه ايه، وبيرموا شبكة على الطريق علشان يوقفوا العربية. وبينزل عنتر ويشيل الشبكة لكنه بيواجه ضرب نار متوحش وبيحاول زمايله يكفروه، لكن واحدة منهم بتضرب طلقة في كرشها وتقع تفرفر جوه في العربية وبتحاول لواحظ تنقذها لانها دكتورة. وبيسدوا عليهم كل طرق الخروج من المطار وبيقول له عنتر ارجع للمحطة. وبيوصلوا للمحطة وبيشوفوا عربية نجدة لكنهم محاصرين من كل اتجاه ومش عارفين يعملوا ايه. وخلاص زميلته راحت في طيس وما بقوش في امان في العربية لانهم دلوقتي بيفرقعوا العربية وبدأوا يقربوا منهم، بس محدش بيضرب النار. وبيشك عنتر ان هم رجالة منصور لكنه بيقول له والنعمة منى فك الكلبشات بقى. وبالشومة بيخبطوا الازاز ويفتحوه، لكن عنتر بيضرب عليهم النار ورجالة نجدة بتساعده، لكن السواق بيتصابوا في اخر نفس ليه بيرجع بالعربية لورا علشان يديهم فرصة للهروب. وبتحاول لواحظ تطلب النجدة لكن كل الشبكات محجوبة، بالتالي بيفهم عنتر ان هم عسكريين محترفين. وبيبدأ المرتزقة يقتحموا المكان وبيهاجم واحد فيهم وياخد منه الدرع الواقي، لكنهم بيلاقوا منصور ومراته وبيترجاهم ما يقتلوهاش. بس بيظهر عنتر وينقذهم في اخر لحظه وبيحاول يعرف منه فين القنبله، لكنه بيرفض يقول له لان هو بيحميه بس لحد ما يعرف مكان القنبله. وبتستغرب لواحظ من ده لكنه مستغرب ان هي مستغربه بما ان هو ارهابي وهيفرقعهم كلهم. وبيفك كلبشاته وبيلبسوا الدرع الواقي وبيتحرك بيهم علشان ما يبقوش صيد سهل. اما في المقابل فرقه المرتزقه بتوقف كل كاميرات المراقبه وبيظهر قائدهم الشديد عتريس، ورغم ان هم فقدوا رجاله كتيره الا انهم قدروا يامنوا كل المداخل والمخارج. وعتريس بياخد معاه مدير المطار وبيشوفوا كاميرات المراقبه وبيحددوا مكان نجدة لكنهم مش مهتمين بيه اصلا، هم عايزين منصور. وبيشوفوا في الكاميرات ولاباتش بياخد المدير معاه علشان يدلوا على المكان، لكن عتريس بيأمر زحليقه ان هو يروح معاهم وبيحاول عنتر يطمنهم ان هو هيحميهم بشرط يعرف كل حاجه من منصور. وبيقول ان هو حس ان هو متراقب فحاول يغير مكان القنبله وهو مجرد فرد في خليه حد جمعها وكان بيمولها عن طريق مكالمات تليفونيه صوت بس. لكن اكيد حد من الامن القومي بلغ بوجوده في المطار لان ما كانش حد يعرف اصلا من الخلايا بتاعته. وبيبدا يخرج بيهم بس بيلاقي زحليقه والاباتشي جنب منه وبيحاول يتحرك بالراحه ويخلص عليهم واحد واحد، بس بيقتلوا المدير لانه تايه اصلا. وبتصرخ لواحظ يا لهوي ويعرفوا مكانهم وبيتعرضوا لهجوم وبينفصلوا، لكن عنتر بيخلص ويلحقهم لكنهم بيحاصروهم بوابل من الرصاص وبيهرب منصور ولواحظ. بالتالي عنتر خلاص ما عندوش وقت فبيرمي قنبله ويبدا يخلص
يخلص على طريقة جون ويك، بس كل ما يخلص على حبة بيجي حبة تانيين وكأنهم نمل، فبياخد الجلابية في بقه ويجري ويلحق بيهم وبينقذوا منصور، لكنه بياخد منه المسدس وبيوصلوا لنجدة والشلة الطيبة. ولما بيشوف صباح بيقول لها ان المرتزقة تبع شركة عسكرية قائدها ضابط في البحرية، لكنها بتحاول تشككه في نجدة لان هو مرحش معاهم يقبض على منصور، وبيستدعيها نجدة لان العملية بتاعتها عند الحاويات ما كانتش رسمية، وبيسحب منها سلاحها. بس لما بيسمع منصور صوتها في التسجيل بيقول لعنتر ان هي دي اللي جمعت الخلية، صوتها ده انا مستحيل انساه، وهي اللي حولت طيارته لهنا لان القنبلة هنا في المطار. وبتحاول صباح تنكر وانها ما ندخش مون، لكنهم بيتعرضوا لهجوم من المرتزقة، ووسط الفوضى دي بيهرب منصور ولواحظ، لكنهم بيقدروا يمسكوا منصور ويصرخ اهرب يا ولية، وبيحاول عنتر ينقذه، لكن المرة دي قابل خصم جدير بيه. الاباتشي طلع اباتشي فعلا وعقر، فضل يضرب فيه لحد ما ركبوا المرجيحة. وبعد ما سيطرت المرتزقة على المكان صباح بتقتل نجدة وبتطلع هي فعلا الخير. وقبل ما تبدأ تعذيب منصور وفي لحظة تجلي بتحكي له هي بتعمل كده ليه، علشان تفرقع القنبلة ويلبسها هو، ويتم نقل كل قادة الدولة مع الرئيس في مكان آمن. هيقتحموا المكان ده وياخدوا كل رموز القنابل النووية ويبيعوها لأعلى سعر لمشتري أجنبي. يعني الموضوع موضوع فلوس، وده مش على هوا منصور، وبيرفض يقول لها رقم الحاوية اللي فيها القنبلة وبتعذبه، لكن اضرب زي ما انت عايز برضه مش هتكلم. فبتبعت الاباتشي علشان يجيب لها مراته عشان تجبره ان هو يتكلم، وهو بيبعت زحليقة علشان يجيبها، وزحليقة بياخد معاها عويل علشان يدوروا عليها، لكن عنتر بيهاجم العويل ويفطسه. بس زحليقة بيلاقي لواحظ وبينادي على العويل لكن بيلاقيه ميت فبيقلق، وبيحاول عنتر يخضه لكنه مش بيتخض، وبيحاول يضربه لكنه مش بيتضرب، فبيحاول يخنقه لكنه ما بيتخنقش، فبيفيد بيه ويضرب فيه لحد ما يفطس في ايده، وبياخد البندقية ويفرفر الاتنين، وبتجيله فكرة ان هو يتنكر في دور العويل، ويروح بلواحظ لحد صباح علشان يلحق منصور قبل ما يقولها على مكان القنبلة، لكنه لما بيوصل بتاخد سلاحه وبوظ له خطته وبتهدد بقتل لواحظ وابنه اللي في بطنها. بالتالي بيديها رقم الحاوية وبتجبره يسجل فيديو يعترف فيه ان هو ارهابي عشان تنفذ خطتها وتقنع الناس ان هو عمل ارهابي، وهو اصلا كان عايز يفرقع القنبلة علشان امريكا رمت صاروخ مات فيه ابنه. يعني واقعيا امريكا هي اللي بتمارس الارهاب، واي ارهاب بيحصل فيهم هو مجرد ردة فعل. وكهرم بيسجل الفيديو وبتقتله صباح، وبتؤمر رجالتها يقتلوا لواحظ وتمشي، لكن بيتدخل عنتر ويخلص ويطلع يجري ورا صباح وبيركب المترو، لكن بيدخل عليه الاباتشي وبيقول له هي فين سبحتك يا معلم محسن، فبيقول له نسيتها، لكن مفيش حد من رجالتهم اصلا اسمه محسن، فبيقتلهم كلهم ويفضل الاباتشي في تاني مواجهة ما بينهم، بس بينجح في النهاية يهزمه، لكن قبل ما يخلص عليه بيتضرب عليه النار ويطلع يجري، وبيطلع وراه بقيادة الاباتشي، لكنه بيزنقهم في زخنوق ضم، وبيبدأ يقطف فيهم واحد واحد وعنب عنب، ومش بيبقى الا الاباتشي، لكنه برضه قبل ما يقتله بيلاقي الطلق خلص. ده حظ الاباتشي حظ عوالم، بالتالي بيحاول يخلص بايده، لكنه برضه اباتشي على الاخر وبيقاوم، فبيلاقي زنبوق حديد وبيرشقوا فيه، وبينجح عتريس يلاقي القنبلة وبيربطوها بالتليفون وينقلوها في عربية اسعاف، لكن بيوصل عنتر وبعد ما قفلوا اجهزة التشويش بيتصل بالاميرة لاي صديق وبيبلغوا بكل حاجة وان صباح ولية خاين، وخلاص عتريس هيطلع بالعربية، لكن عنتر بيهاجمهم ويضرب النار على الكاوشتات وبيخلص عليهم، وخلاص هيخلص على صباح، لكن بيظهر عتريس ويبدأ لقاء العمالقة، عتريس ضد عنتر، بس عتريس اقوى منه بشكل ملحوظ، وبيحاول عنتر يضرب، لكن عتريس عمل اكشن اكتر منه بكتير وخبرة عنه، بالتالي ادرك ان المواجهة دي هو مش هيكسبها، بالتالي بيلجأ للحيل لانه ضخم وممكن يضره جامد، وبينجح يربطه بالكلبشات، وبيسمع صوت سيرينات الشرطة فبيسيبه ويطلع على صباح ويثبتها، لكنها مش فارق معاها لان خطتها شغالة، وكل كبار الدولة دلوقتي هيتعرضوا لهجوم وهتتنفذ الخطة، وقبل ما يخلص عليها بتيجي الشرطة وياخدوها، وبيلاقي التليفون بتاعها واقع على الارض، فبيحذف فيديو اعتراف منصور قبل ما يترفع للاعلام وينتهي الفيلم. كل فنون القتال اللي شفتوها في الفيلم ده قام بيها ناس محترفين ومدربين، بلاش حد يجربها بنفسه علشان ما يأذيش نفسه او يأذي غيره. لو عجبكم الفيديو ده بقى ما تنسوش تدوسوا لايك وشير للفيديو عشان نوصل لعدد اكبر من الناس، ولو عجبكم المحتوى بتاعي ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان ما يفوتكوش اي فيديو، ولو بتتابعوني على الفيسبوك ما تنسوش تعملوا لايك وفولو للصف، وادعوا لاهلنا في غزه عسى ان تكون ساعه استجابه، بس ما تخلوش اي فيلم او اي فيديو يلهيكم عن الصلاه وعباده ربنا. خلاص كده فيديو خلص، اشوفكم في الفيديو الجاي، سلام عليكم.